ازيكم؟ عدى فترة طويلة قوي عن آخر مرة سجلت فيها فيديو. النهاردة قررت أسجل. أنا ما كنتش جاهزة قوي إني أسجل فيديو، بس قررت إني أبدأ. حبيت النهاردة إن أنا أتكلم معاكم في الفيديو ده عن التسويف، وعن دايما لما بنكون حاطين أهداف وما نحققهاش. انا عارفة ان السنة الجديدة بدأت وان كل الناس خلاص حطت الاهداف بتاعتها، وبتلاقي نفسك بعد ما حطيت الاهداف وعملت كل حاجة وصلنا هو للتلت التالت من شهر يناير ولسه ما بدأتش في اي هدف فيهم. فلو انت من النوعية دي من الناس، او حياتك ماشية بالشكل ده بشكل دايم، كمل معايا الفيديو للآخر. لو انت شخص بتقدر تحط اهدافك وتحققها او تمشي على روتين، يبقى الفيديو ده مش ليك. انا آية، ودي قناتي ده كونشس بوند، هنتكلم فيها عن علم النفس بشكل عام وعن الوعي الذاتي بشكل خاص. آم، المشكلة دي دايما انا بتواجهني. آه، زي ما يكون جهازي العصبي بيحارب دايما اي حاجة جديدة، او اي حاجة باجي اعملها جديدة مخي بيحس ان انا في خطر، فبيبدأ ان هو يقعدني او يخليني اقاوم، او يطلع لي اي ظرف. زي مثلا لو هبدأ دايت فابدأ اقول طب خلاص، ما انا ممكن استنى وابدأ بكرة. او لو هروح الجيم نفس الموضوع، يوم واحد مش مشكلة، ممكن اروح يوم وابقى متحمسة جدا، بس اجي اليوم اللي بعديه الاقي نفسي قعدت وما كملتش وما عملتش الخطة اللي انا كنت ماشية عليها. طيب انا هديكوا حل صغير للموضوع ده، انا بجربه على نفسي وحبيت ان انا اقوله لكم عشان اللي حابب يجربه على نفسه. بس انا ما شفتش لسه نتائج، شفت نتائج صغيرة مش نتائج على المدى الطويل، لاني لسه بحارب في فكرة ان انا اكمل في خط مستقيم. آه، الفيديو ده على فكرة انا عاملاه عشان اقول لكم ان كل الناس بتغلط عادي. السوشيال ميديا دايما بتعمل بيرفكشنزم عند الناس، او بتخلي الناس عايزة توصل لحاجات مش حقيقية، او بتبقى مدياك شكل مش حقيقي للناس. مش شرط ان كل مرة بينزل الجيم وبينزل صورته ان هو ملتزم، ومش شرط ان كل واحدة كل ما تخرج بتنزل صورتها مع الكافي ان هي بتعمل الحاجة دي كل يوم. ف احيانا لما مخنا بيبدأ يشوف الحاجات دي ويلاقي نفسه كمان، طب انا مش قادرة اقوم ليه؟ اشمعنى الناس ديت بتقوم وبتكمل حياتها عادي؟ فبتلاقي نفسك بتدور في دواير مفرغة. انا مش عارف اعمل حاجة، الناس كلها سبقت، الناس كلها يعني في حتة تانية وانا قاعد هنا محبوس. في الحقيقة انت مش محبوس، انت جهازك العصبي تعود يشتغل بطريقة معينة. طيب عشان ما نطولش كتير، خلينا نقول الحل بتاع النهاردة هو حل صغير ونحاول نمشي عليه. واللي انا قررت امشي عليه النهاردة وهو اللي خلاني اقوم اعمل الفيديو ده الحقيقة، هو ان انا هركز في النهاردة بس. يعني انا ماليش دعوة بكرة هعمل ايه، مش هفكر اصلا بكرة انا هعمل ايه، لكن هنعمل قائمة انجازات صغيرة لليوم. انا النهاردة مثلا قررت ان انا اسجل الفيديو سي 5 دقايق 10 دقايق حسب ما انا هقدر، بس المهم ان انا فتحت الكاميرا وقعدت سجلت الفيديو. انا النهاردة مثلا هلعب رياضة نص ساعة. المهم ان انا حطيت هدف للنهاردة بس، مش هاجي اقول بقى ايه انا كل يوم هلعب نص ساعة او كل يوم هلعب ساعة. انا على اخر الشهر هكون واليوم اللي مش هلعب فيه هزود النص ساعة دي على يوم تاني. انت بتحط اجهاد كبير قوي على جهازك العصبي. ما تنساش
انت جهازك العصبي مش شغال زي الناس اللي عندها روتين وبتدخل فيه بسهولة. انت مخك بيشتغل بشكل مختلف. فاحنا دلوقتي عايزين ان احنا نمشي على نظام، بس من غير ما المخ بتاعنا يعمل مقاومة ويخلينا نقعد مكاننا. فانا هصحى الصبح او من بالليل قبل ما انام في قائمة مهام صغيرة، يا ريت ما تكونش اكتر من 5 حاجات. يعني 1 2 3 4، انا هعمل تشيك ليست كده ب4 أو 5 حاجات انا هعملهم بكرة، وبكرة بس، ماليش دعوة بعد بكرة هعمل ايه. تمام. فهصحى الصبح اعمل التشيك ليست وابدأ ان انا يعني اعملها واحدة واحدة. طيب هل لازم ان انا احط لنفسي مساحة زمنية معينة اخلص فيها الحاجة؟ في الاول لا، في الاول لا، لان برضو لما بتيجي تحط مساحة زمنية معينة بتلاقي مخك بيقاوم ومش عايز يقوم، وانا مش، طب اقوم كمان يعني، طب هقعد 5 دقايق، طب هقوم بعد 10 دقايق، طب خلاص انا قدامي مثلا حطيت للساعة دي للحاجة دي ساعتين، فانا ممكن اخلصها في نص ساعة، فهستنى لاخر نص ساعة، وهكذا. فبرضو ده من الحاجات اللي هتخلي مخك شوية يقاوم. فانت ممكن تعمل التشيك ليست على 5 حاجات، وحاول ان انت تقوم تعملهم، سواء بقى انت احسن ليك ان انت تعملهم ورا بعض او توزعهم على مدار اليوم. ما تحطش ساعات، ما تحطش restrictions او يعني وقت معين هتخلص فيه الحاجة، او اي حاجة يعني، او اي حاجة تخلي تبقى عائق قدام ان انت تخلص الحاجة. فانا مثلا لو حطيت لنفسي ان انا هعمل الحاجة الفلانية من الساعة 2 للساعة 4، ده ممكن اصلا يخليني اجي الساعة 2، من الساعة 2 للساعة 4 دي اخش انام. يعني مخي من ضمن المقاومة ان هو يخليني اخش انام. طيب لو انا قلت انا هعمل الحاجة دي النهاردة، مش لازم امتى، فهو مخي هيشوف الوقت المناسب اللي هو عايز يقوم يعمل فيه الحاجة ويقوم يعملها. بس خلي بالك ما تقعدش، يعني اعمل حسابك ان انت هتعمل الحاجة امتى مش مشكلة، المهم ان هي يخلص اليوم وانت عامل ال5 حاجات اللي اتفقت مع نفسك عليهم. ولما يجي اليوم التاني هنعمل تشيك ليست لليوم اللي بعديه. بس انا المهم بالنسبة لي النهاردة ان انا مش هفكر في اليوم اللي بعد كده، بفكر في النهاردة بس، اخلص ال5 حاجات اللي انا اتفقت عليهم مع نفسي، بس اظبط الحبة دول بس. واتمنى ان الفيديو ده يكون مفيد. دي تجربة يعني شخصية ليا. انا مش بحب ان انا امشي باستمرار عن طريق ان انا انقل معلومات من الكتب او من الحاجات دي. انا بحب ان انا برضو اشارك تجاربي الشخصية، وانا عندي تجارب كتير، يعني عندنا خير ربنا كتير في الحتة دي. انا شايفة ان احنا محتاجين شوية نبعد عن جو البرفكشنزم بتاع السوشيال ميديا، محتاجين ناس حقيقية، محتاجين تجارب حقيقية، علشان نحس ان احنا كلنا بشر طبيعيين. مش مفيش حد خارق، مفيش حد يعني 100% عنده كل حاجة. فأتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو انتوا من الناس اللي بتفضل انها تتعامل مع ناس حقيقية، ياريت نعمل لايك وسبسكرايب للقناة. وان شاء الله انا زي ما قلت لكم مش هحط خطة لكل يوم، بس انا هحاول اعمل تشيك ليست لكل يوم واحط فيه فيديو جديد، وبإذن الله نكمل المرة دي. لو حابين ان انتوا تعرفوا النتيجة تابعوا القناة ونشوف مع بعض هل الفيديو فعلا هينزل كل يوم، هل انا هنجح في الاختبار اللي انا عاملاه لنفسي دلوقتي ولا لا. اشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامة.